شباب يوم على اغلب جان سحب الشهاده، ما بعرف. يوم اكل كاميرتين على Autobahn، واحده سرعتي 182 وهي سرعة ال Autobahn 130. ثاني كاميرا بين الكاميرا وكاميرا لدقائق اكل كاميرا ثانية، اكل سرعة بال Autobahn سرعة 100، انا ماشي 135. يعني على الاغلب اجاني سحب شهادة، ما بعرف، ولكن الله يستر يا زلمة. اقسم بالله ما بعرف كيف اكلت، يعني راسي لهلا ما مجمع. انا شفت شلون اكلت بس، ولكن لما انا اول كاميرا اكلت فكرت كان طريق مفتوح. لما انا كان ماشي 182 انه جاني بوست انه سرعتها كان 180، سرعة الشارع 130. لما اكلت بال Autobahn فكرت طريق مفتوح، انا مفكر انه طريق مفتوح، انا عم بمشي. لما اكلت اول كاميرا صدمت العمة، على اساس طريق مفتوح، شلون اكل كاميرا؟ يعني هيك انا مفكر انه على اساس طريق مفتوح، مشان هيك انا ماشي ما عم طلع السرعة. يعني انا لما اول قور ما شفت انه طريق مفتوح، ثاني قور ما منتبه انه اجى سرعة 130. ولكن ثاني كاميرا انا لسه عم فكر صدمة اولى انه شلون اكلت كاميرا وعلى اساس طريق مفتوح. يعني لسه عم فكر بين كاميرا وكاميرا لدقائق، يعني انا بين اكل كاميرا وكاميرا لدقائق لسه عم بفكر بصدمة اولى، العمى جاني كاميرا ثانية. لبين ما خففت من سرعتي اكلت كاميرا ثانية، واحدة 52 سرعتي زيادة، واحدة 35 سرعتي زيادة. على الاغلب جاني سحب شهادة، ما بعرف فيها المعلومات بس، ولكن هلا جاني هذا البوست انه ليش انت كل هالقد مسرع، يعني انه طريق 130 وطريق 100، انت ليش كل هذا مسرع؟ يعني الطريق اول كاميرا انه انا اكل كاميرا طريق 130، انا ماشي 182، كاميرا ثانية انا ماشي 135 طريق 100. يعني جايني بوست انه انت اكل اثنين كاميرا ورا بعض، كل كاميرا وكاميرا، بين الكاميرا والكاميرا 3 دقائق. يعني شو السبب انه هالسرعه؟ ما بعرف، لسه بدي لازم اعبي لهم بوست انه ابعث لهم اياه وبعدين هن يرد علي، او سحب شهادة او مخالفة او نقاط، ما بعرف. على الاغلب انا بقول سحب شهادة، لانه يعني كاميرا سرعة 52 واحدة زيادة، واحدة 35 زيادة. يعني الاغلب انا ما بعرف بالقوانين بس، ولكن تقريبا على الاغلب جاني سحب شهادة شهر، يعني لازم سحب شهادة شهر، ولازم ما بعرف روح ادرب ما بعرف شو، وتقريبا رح يروح علي شيء 1000 يورو على الاغلب هيك، ما بعرف، الله يستر. يعني لسه بدي اعبي بوست وابعث له اياه، هن يردوا علي. يعني والله ما بعرف كيف اكلت هدول الاثنين كمان. لما انا كان مسرع كان انا مفكر انه الطريق مفتوح، مو انه انا مسرع انه بعرف الطريق مو مفتوح، انا لانه هون المانيا طريق مفتوح كله، يعني في كثير طريق مفتوح، انا مفكر انه طريق مفتوح مشان هيك مسرع. لسه عم فكر صدمة اولى اكلت كاميرا ثانية، بين الكاميرا والكاميرا 3 دقائق، ما بعرف والله العظيم. الاغلب جاني راح علي شهادة، ما بعرف، الله يستر. هلا يوم الاثنين لازم اعبي لهم بوست وبعث لهم اياه انه كنت يعني لازم احط سبب انه كنت مسرع، يعني لازم احط لهم سبب انه كنت مسرع، بلكي يعني يعوفوني انه سحب الشهادة. مخالفة مو مشكلة، راديني على المخالفات، بس انا خايف انه يجيني سحب شهادة شهر، راح يجيني سحب شهادة شهر اذا في سحب شهادة ومخالفه، وتقريبا شي 1000 يورو روح اتدرب عليهم، سوي تدريب. الله يستر، ادعوا لنا اذا ما في يكون سحب شهادة.